السلام عليكم، معكم محمود من قناة رو لايف. النهاردة الحلقة التانية الخاصة بحجز تذاكر القطارات. في ابلكيشن موجودة على اعتقد موجودة على الايتيونز، موجودة على الجوجل ستور، اللي هي الابلكيشن دي. هفتحها لكم تاني من اول وجديد. الابلكيشن دي في واحدة تانية اللي هي دي. برضه هوريها لكم على الجوجل ستور ازاي تطلع. الابلكيشن دي طبعا بتبقى ممكن بتشتري منها، مش بس بتشوف راسبيسانيا زي ما بيقولوا، مش بس راسبيسانيا، لا ممكن كوبيت بيليات، اللي هو مش بس بتستعلم عن التذاكر، لا كمان ممكن تشتريها من على الموقع ده بزيادة يمكن بسيطة، 150 روبل 200 روبل. اللي عايز يوفر المبلغ ده يروح يشتري من محطة القطار مباشرة. اعتقد ان انا لازم اكتبها بالروسي علشان يعني كتبت RGD اللي هي الابلكيشن دي. تمام، انا عشان موجود عندي فبيسألني ابديت ولا انستول ولا مش عارف ولا ليرن مور، عشان الابلكيشن موجوده بالفعل. المهم مش هضيع وقت اكتر من كده، انا وريتكم الابلكيشن على الجوجل ستور اسمها ايه عشان لو حد عايز ينزله. في منه انجليزي على ما اتذكر، او ابلكيشن زيه بس بالانجليش، بس مش موجود معايا دلوقتي. المهم الابلكيشن بتبقى بالشكل ده. بيقول لك اتكودا وكودا. اتكودا اللي هي الاولانيه، وكودا اللي هي السطر الثاني. بتقول له منين لفين. هنضغط على اتكودا مثلا ايه، عندنا نقول له سمارة مثلا. دوست على سمارة، اخترت سمارة. بعد كده نقول له لمدينة، ممكن نكتب كازان مثلا، من المنطقة دي ناس كتيرة، أو كازان ناس كتيرة عارفاها وبتروحها. كتبنا كازان. هنا بقى دي حتة بس ايه فنية صغيرة كده. كازان مثلا انا كتبتها فوق مانوال، انا كتبتها بنفسي، بس في مثلا هنا كازان بيقولك في سوفاكزالي اللي هو كل المحطات. السطر التاني اللي هي كازان باس. كازان باس دي اللي هي المحطة القديمة الطبيعية اللي كل الناس عارفاها. المحطة التانية اللي اسمها بوستانيا. بوستانيا دي موجودة في الشمال اعتقد، يعني بعيدة شوية، بس الناس عارفاها ومحطة جديدة ونظيفة. البتاع قفل. فالمهم يعني، انت لو عايز اي مكان مش فارقه معاك، علشان على فكره مهمه، في ناس تفاجئ على فكره، شفتهم روس كانوا موجودين في محطه القطر وفوجئوا احنا فين، لان هم حاجزين قطر القزان وخلاص. فوجئوا انهم وصلوا المحطه الجديده وما يعرفوش المحطه الجديده. فقعدت اقول لهم لا ده في مترو ممكن توصلوا عادي لوسط البلد. المترو، محطه المترو قريبه مشي دقيقه واحده ولا دقيقتين من المحطه، فمش مشكله يعني. والمحطة القديمة في وسط البلد. المهم ده اللي عارف خزان يعني. المهم فأنا اخترت إيه، في سو فاكزالي. بعد كده بتختار التاريخ تحت هنا، كله بتدوس عليه كده بقى، يعني مش زراير، هو مجرد بس تضغط على التاريخ يجيب لك التواريخ. تختار زي ما انت عايز. هنختار تاريخ عشوائي كده. هو طبعا هو فاكرني ان انا عايز تضايا براتنا او ذهاب وعودة. لا انا بقول له انا عايز بيبحث الان، انا عايز ذهاب بس. بيجيب لي هنا الاسعار زي ما هو واضح كده. كذا قطر موجود في اليوم، هم قطرين موجودين في اليوم، واحد ب1500 وشوية والاتنين ب1500 وكسور. الروبل طبعا بالروبل. هنا في زرار يمكن برضو ناس كتيرة متاخدش بالها منه، بقول لهم عليه ما بياخد، اللي هو مارشروت اللي هو بيوريك المحطات، علشان برضو ايه تبقى عارف هتتوقفوا فين وكام دقيقة بالتفاصيل. هنا الليست اهي. هنا مدينة اسمها ظريف جدا، اسمها بوا من الاسماء الظريفة. هنا بيكتب لك مثلا ايه، هنا هيقف دقيقتين
اهو الوقت ده كده اللي هنا ده اللي في النص ده بيقول لك اقف دقيقتين، و هنا مثلا انت حاجة و30 دقيقة، 26 دقيقة، 27 دقيقة، اللي هو في سيزران وغيرها. سيزران دي على فكرة منطقة ممكن تغير فيها، يعني على فكرة في معلومة أحب أقولها لكم، يمكن معرفش ناس كتير تعرفها ولا لأ. الناس بتحب تروح مثلا من أوفا، مدينة أوفا لقازان. حد كان سألني عن الموضوع ده، مفيش غير الطيران بس اللي بيروح، وفي ميكروباصات. الميكروباصات صعب تلاقيها على فكرة، يعني موجودة، يعني الروس بيبقوا عارفينها، لأن في جروب على الفي كي على الكونتاكتي، ممكن بيحجزوا من عليه، وممكن بيحجزوا بالتليفون شركات معينة بيتصلوا بيها، فأنت ممكن يبقى صعب عليك إن أنت تلاقي الحاجات دي أو تتواصل معاهم وتقدر تحجز، لأن لو لقوك مش روسي ممكن ما يحجزلكش، لان بيبقى سواق، هو سواق عادي جدا، فممكن لما تفهمتوش يقول لك لا طب شوف حد تاني، او انا عندي فول ما عنديش مكان. بتحصل الحركه دي مع ناس كتير. فما فيش غير وفي اتوبيس من في افت فوكزال، ما فيش قطارات، قصدي يعني انا بتكلم عن قطارات، فبقول لكم ما فيش قطارات، في طيران وفي قطارات، وفي المارشروتكا او الاتوبيس النقل العادي اللي هو بياخد له يمكن 12 ساعه ولا 11 ساعه، بياخد كتير قوي. السكة من هناك لهنا أو من أوفا لقازان، مع إن المسافة بالعربية 4 ساعات ونص. مش مشكلة. نرجع تاني لقصة القطارات. بالنسبة للقطارات بقى، فبقول لكم إن في ناس بتحب تروح بالقطر، يعني رغم اللي أنا قلت لكم ده كله، يعني إن في مارشروتكا، وفي ممكن تروح بالأتوبيس، ممكن تروح بعربية مع طريق حجوزات كده من على الكونتاكتي، حاجة زي الفيسبوك كده بتحجز من عليه. ممكن تاخد القطر من اوفا لحد المحطة اللي انا بقولك عليها، اللي هي سيزران. سيزران دي محطة تعتبر مفصلية، بتروح سيزران، وفي ناس بتروح اوليانوسك، وفي ناس بتروح ساراتوف. دي المحطات المفصلية اللي ممكن تروحها، وبعد كده من هناك تروح لأوفا، او من اوفا لسيزران، ومن سيزران لكازان. يعني بتاخد قطر تاني بتغير من هناك، يعني زي ما عندنا مثلا في مصر بتروح التحرير وتغير من هناك، او تروح رمسيس وتركب حاجه للمكان اللي انت عايزه. فهي كده، انت ممكن تاخد قطر لحد اوليانوفسك، ومن اوليانوفسك تروح قازان. هنا مثلا من اوفا لاوليانوفسك تاخد 12 ساعه 11 ساعه حاجه زي كده، ومن اوليانوفسك لقازان 5 ساعات بالقطر. فهتلاقي التوتال مثلا 17 ساعه، والمجموع الفلوس اللي هتدفع يمكن 3000 روبل، من 2000 ل 3000 روبل حسب هتحجز مقعد او سرير. طبعا هعيد عليكم بس الناس اللي مش عارفه درجات القطار. في سيديشي اللي هي مقعد، ان هو مقاعد هتقعد ان شاء الله الرحله ساعتين، الرحله 4 ايام مقعد، ده بيبقى ارخص حاجه، ده الكلاس اللي اسمه سيديشي. في الكلاس اللي اعلى منه اللي اسمه البلاتس كارت. البلاتس كارت ده اللي هو 4 اسره في كابينه مفتوحه، وقصادهم على الكوريدور في سريرين، واحد تحت واحد فوق. الاربعه اللي هم بتوع الكابينه، في 2 تحت و2 فوق في كابينه باب ملهاش باب، واللي على الكوريدور مفتوحين برضو على البحري كده، جنب الشباك اللي في الكوريدور، واحد تحت واحد فوق. فنعتبر ان القطاع الواحد الكومبارتمنت فيها 4، وقصادها 2، يعني المنطقه دي قطاع كده 6 أسرة أو 6 أماكن. ده البلاس كارد. الكوبيه بقى بيبقى الكابينة بتاعتها أكبر شوية، رباعية وليها باب، 4 أشخاص، 2 تحت و2 فوق. السرير بيبقى أكبر شوية، وبيبقى في مكان للأمتعة فوق مناسب أكتر. وما فيش حاجة في الكوريدور. كوريدور مجرد شباك وممر، أنت بتطلع تبص على الشباك، تقف تريح شوية. طبعا الأساس فاخر بتاع الكوبيه اللي هي الدرجة الأعلى. ده انا قلت لكم السيديشي والبلاتس كارت والكوبيه. في بقى اللي هي الفي اي بي او اللوكس، بيسموه اللوكس. ده بيبقى 2 بس جوه كابينه ليها باب، وطبعا فاخر اكتر وفي وجبه وهكذا. الكوبيه بيبقى فيه وجبه كمان، قبل كده ما كانش فيه وجبه، بس يعني مش كل القطارات اللي هي الرحلات الطويله، بس دلوقتي خلاص كل الكوبيه بقى فيه وجبات. انا بتكلم على روسيا. في بقى اللي هو فوق اللوكس في الفي اي بي. الفي اي بي بتبقى 2 برضو مع بعض، بس بيبقى مستوى اعلى شويه، بتوصل طبعا ل3 اضعاف سعر الكوبيه. نرجع لموضوعنا تاني، القطارات. انا وريتكم الان المشروط عامل ازاي. عايز تشتري بقى
يعني انا مثلا ايه مش متاح في القطر غير البلاتس كارت، درجة البلاتس كارت هي اللي متاحة، وبيقول لك فاضل يعني فيها فاضل كام مكان متبقيين، فيقول لك فاضل 18. فال 18 مكان دول انت متوزعين على الفاجون او العربيات كلها، انت نقي بقى يعني من العربيات دي. فانت على ضوء ذلك هتدوس على البلاتس كارت ده، فهيدخلك ايوه على مرحلة الشراء. طبعا لا عرضها لكم ده كان من سمارة لقزان، من سمارة لقزان دي مسافة يعني مش كبيرة، حوالي 10 ساعات بس. انا طالب مني الان اعمل ابديت للبرنامج علشان يتيح لي الشراء. فخلال الابديت ده هقول لكم بعض النقط كده. احيان كتيرة بيبقى التوقفات مزعجة، فانت عشان كده مهم انك تبص على المشروط. مزعجة ازاي؟ يعني انت مثلا عندك رحلة هتطلع من 11 بالليل هتوصل الساعة 8 الصبح، فانت عامل حسابك هتنام واخد قطار النوم عشان تنام. فمهم انك تبص في المشروط ده عشان هتفاجئ ان القطار بيقف. انت مثلا القطر بتاعك الساعة 11 هتلاقيه بيقف في محطة الساعة 12 ونص، والساعة 1 و40 دقيقة، والساعة 2 ونص، والساعة 3:45، والساعة 4 وربع، والساعة 5 ونص، والساعة 6 ونص، والساعة 7:48. هتلاقيه بيقف كل ساعة تقريبا، وكل ما يقف طبعا ان شاء الله هيقف دقيقتين بس، بيقف بقى ايه القطر يعمل اصوات الوقفة، والطلعة بتاعته النخعة بتاعته الطلوع الكركرة والجرجرة دي. مهما كان قطر جديد لازم الاصوات دي، الكباين والفاجونز ليها اصوات، الفرامل والتيك اوف او الانطلاق ليها اصوات. بالاضافه بانك انت اما تقف بقى ان شاء الله دقيقتين زي ما بقول لك في المحطه، بتسمع الميكروفون الداخلي بتاع المحطه بلاتفورما يقعد تقول لك ايه رصة القطر اللي وصل اللي هو بتاع حضرتك اللي انت فيه، بتقول للركاب اللي موجودين في المحطة ان ده موجود على البوت رقم كذا والبلاتفورما رقم كذا. جدير بالذكر اقول لكم بس ان في فرق، الناس بتلخبط ما بين البلاتفورما والبوت. انا شخصيا كنت بتلخبط فيها لحد قريب يعني. هي بيقسموها البلاتفورما هي رصيف، البوت هو الحاره. وضحت كده؟ البوت يعني بوت مثلا يقول لك ايه 8، والبلاتفورما هتلاقيه 4، لان هي اقسمها على 2، هي 4 مثلا على سبيل المثال 4 ارصفه، في قطر على اليمين وقطر على الشمال. فانت بيرشدك بيقول لك روح على الرصيف رقم 3 مثلا، في الناحيه دي 5 والناحيه دي 6، فانت البوت بتاعك 5 أو 6، انت على البلاتفورما 3. بسيطه لو عرفت المعنى خلاص. في ناس كانت تتلخبط يقول لك انا بلاتفورما 4، هو 4 بس ده البوت 4. يعني كان بيبقى في لخبطه دايما حتى عند الروس في الموضوع ده. واضح انه هياخد وقت طويل في التحميل، فبرضه نكمل معاكم دردشه. احيانا ان انت ما بتشوف المارشروت فتعرف التوقفات قد ايه. فمن الحاجات المميزه الظريفه اللي انا بحب اعملها انا شخصيا، اما بيبقى التوقف 50 دقيقه او 45 دقيقه، بنزل البلد نفسها، بطلع بره محطه القطر وكله. طبعا امان، انا ممكن بيبقى معايا حد مثلا، لو انت معاك مراتك، لو معاك صاحبك، لو معاك حد قاعد في القطر، حاطط حاجتك مثلا، معاك شنطه صغيره اللي فيها الحاجات المهمه والباقي في شنطه وحاططها فوق في او تحت المقعد متامنه مفيش مشاكل. فانا بنزل المدينه، لو مشهورين مثلا بالكانديز او بالحلويات بروح اشتري شويه. مشهورين مثلا عندهم خضار وفاكهه ظريفه اروح اشتري شويه. عندهم سمك مثلا مدخن فاخر حلو وبيعملوه كويس، ممكن اشتري واحد بس يتلف كويس عشان ما يقلبش ريحه القطر. حاجات كتير كده ممكن الواحد يشتريها لو غاوي شراء يعني. عندهم مثلا هاندي كرافتس، شويه صنايع يدويه ننزل نشوفها في مول مثلا احيانا زي مدينه شلابنسك مثلا على ما اتذكر، كان فيها مول جنب، هو مش مول، هو مش يعني تعتبر سوق اكتر منه مول، بس في كل حاجه تقريبا. ممكن تشتري منه برضه شويه حاجات.
فهو الشراء عايز تجيب مثلا من السوبر ماركت حاجه فريش تاكلها. يعني مثلا في احد المرات الكابينه كان فيها اطفال طالعين رحله، فنزلت كان مدينه ساراتوف، في سوبر ماركت قدام المحطه بتعديله بس شارعين ثلاثه كده الناحيه الثانيه. رحت السوبر ماركت جبت حاجات ليا وجبت حاجات للاطفال، اللي هو ايس كريم وحاجات كده، العيال تنبسط وتتنطط وتنام علشان ما تزعجش الناس وهي عايزه تنام بالليل. لان دي مشكله كبيره جدا وانت في القطر. الاطفال لو ما ناموش بالليل بيقعد يزعجك ويعيط ويزمزق ومش عايز انام. فمهم جدا ان لو في اطفال اهلكهم لعب على قد ما تقدر طول النهار لو انت قاعد مده طويله في القطر، علشان بالليل يناموا وما تزعجش. من الحاجات اللي مش ظريفة الناس الكبيرة في السن اللي بتطلع أصوات من تحت ومن فوق وبيشخروا. فعلى فكرة عادي جدا ان انت تصحيه او تنبهه تقول له خلي بالك شخيرك عالي. اضف الى ذلك احيانا بيبقى شاب مثلا واحد في سني ولا اصغر مني او اكبر مني حاجة بسيطة وتلاقيه بيشخر برضه، فبرضه ده ممكن تنبهه. هم الروس بيعملوا كده مع بعض. في برضه ناس ساعات بتبقى سكرانة او مبسوطة شوية فبيجي بالليل ويقعد يحلالوا الدردشة في التليفون او مع واحد صاحبه ويقعد يضحك فطبعا ده برضو تنبهه. بالذات يعني نشكرهم البابوشكات او البابوشكا الجده، يعني الجدات الروس ما بيتوصوش في الموضوع ده، بتروح هبدا الراجل من ده حتى لو عنده 70 سنه ما بيهمهاش، بتشوط فيه يعني تقول له مش هنا مش عارف ايه، الناس عايزه تنام وطي صوتك اهمت بقى. فالناس بتتلم. في الشخير نفس الكلام، الستات برضو الكبيرة ما بتتوصاش، ما بيتنازلوش عن حقهم ابدا. انا بحكي لكم بس عن القطارات، ممكن ناس ركبت قطارات اللي بيشوفوا الحلقة يعني وعارفين كويس احسن مني بس انا بنبه على الناس او بحكي مع الناس اللي هي ما تعرفش عن القطارات او ما ركبتش غير مرة او ما ركبتش القطارات خالص في روسيا. في برضه حاجة كده كنت عايز اقولها لكم بره الموضوع شوية او ليه علاقة بالموضوع. في ناس كتير بتحكي معايا في حتة ان احنا بيبقوا عايزين يروحوا ينقلوا حياتهم لروسيا وكده، ويقول لي انا عملت كل حاجة صح يعني قعد شهرين ولا 3 في روسيا وما توفقش ورجع، او سنة وما توفقش ورجع. فبيقول لي انا عملت كل حاجة صح ومش عارف ليه ما قدرتش انجح واتدينت والحالة كانت صعبة وما لقيتش شغل فرجعت. فعايز اقول لك على حاجه ممكن ناس كتير ما بتاخدش بالها، مفيش حد بيشوف نفسه غلطان. كل واحد شايف نفسه صح. مش بقول لك انت غلطان بس راجع نفسك يعني. بمعنى الحياه او التجارب عامله زي لعبه الشطرنج. نقله غلط او لعبه غلط بقيه الجيم كله ملوش لازمه، انت خسرت خلاص من رابع او خامس نقله او النقله رقم 12. لانه معروف في الشطرنج يعني النقله من 9 ل 12 دي كريتيكال قوي، الغلطه فيها بفوره. يعني كان النقلات الاولى ممكن تعمل لها ريكفري، اللي كان بتكلم على الشطرنج ان النقلات فيه النقله الواحده ممكن تطير لك الجيم. فانت سفرك لاوكرانيا او لروسيا ده جيم، مهمه، ميشن، بروجكت، مشروع. ممكن يفشل علشان حاجه صغيره كده انت مش عايز تعترف بيها، دي مشكلتك. لكن هي في غلطه، في حاجة انت ما قستهاش صح، في حاجة انت مش سائل عليها صح قبل ما تروح. انت رايح على يعني على الله، طبعا كلنا ماشيين على الله، بس بنعمل حسابنا ربنا مدينا معلومات وبيانات وناس بتقول لنا معلومات فناخدها بمحمل الجد ونعمل حسابنا عليها. فزي ما بقول ربنا بيكرم، ما بيضيعش مجهود حد. بس لو عملته صح نقلة واحدة صغيرة في النص كده انت مش عايز تشوفها، مش عايز تصدق انها غلط، تقول يعني هي دي اللي بوظت المشروع كله. احيانا هي الصغيرة دي هي اللي بوظت المشروع كله. البرنامج اتحمل. انا عايز اوريكم بس الجزئية بتاعة الشراء. اوكي، هنعمل زي ما كنا عاملين لا هنغير دلوقتي من اوفا مثلا لاوليانوسك، المثال اللي انا اديته لكم. التاريخ هنخليه اي تاريخ، 25 يوليو تقريبا.
فمش عايزك يعني ايه، انت وراك ايه غير ان انت تحاول تاني. تمام. يعني وراك ايه غير ان انت تنجح باستمرار. انت مثلا فشلت في رحلتك الاولى، جرب تاني، مفيش مشكلة خالص. لو معاك ثمن الحاجة اعملها. هنا مثلا اهو الرحلات من اوفا اوليانوسك، في ب900، في ب1500 وحاجة، وب900. فهنخش على منطقة على الشراء. في مثلا اهو ده اللي بقول لكم عليه سيديشي، اللي هو ارخص حاجة، وبيجيب لك سعر ارخص حاجة اللي هو السيديشي اللي هو اللي تحت. البلاتس كارت هو اللي فوقيه، فهناخد البلاتس كارت مثلا ونشوف هيطلع لنا ايه. جاب لك شكل اللي هي الخدمات الموجودة في كل كابينة. ده كذا كابينة الشكل ده. الخدمات اللي فيها بقى التواليت مستواه عامل ازاي، التكييف، في مكان للقطط ولا لأ. فالمهم هنشاور على اي واحدة فيهم. تصدق انت برنامج رخم، بيقول لي لازم تبقى مشترك. ظريف جدا انت. المهم يعني، هو بس ايه في برنامج عندي تاني ممكن في موضوع الشراء. انا ممكن اعمل لوجن وكده، بس مش عايز اضيع وقت الحلقة في ان انا اعمل لوجن واشوف الباسورد كانت ايه وهكذا. يعني المهم اوي ان يبقى عندك اكونت على البرامج دي علشان تخش على طول بسرعة، بياناتك متسجلة، تقدر تشتري التذكرة بسرعة. يعني انت مزنوق، في ناس مش بشوفها القطر فاضل عليه نص ساعة، مفيش وقت تعمل اي حاجة غير انك تمسك تليفونك وتدور وتدوس. فمفيش وقت انك تملى بياناتك، اسمك واسم العيلة وتاريخ الميلاد والرقم الباسبور. فالاحسن ان انت يكون معاك الاكونت ومعمول له لوجن على طول، وتخش تشتري التذكرة. ده لو انت بتسافر باستمرار. هنا انا بجرب على رحلة من موسكو لسانت بيترسبورج على ابلكيشن تاني. جاب لي الفاجون، السكيما. هنا جاب لي هنا السكيما بتاعت القطر. ده قطر سريع اللي هو اسمه السبسان، مقعدين هنا ومقعدين يمين ومقعدين شمال. ده ب7000 روبل. فانا اخترت مثلا ايه، في مكان هنا متاح اللي هو 5. الاماكن المتاحة هو ده وده، فاخترت ده ويلا اوكي على البركة. فيقول لي بقى اديني بياناتك ومش عارف ايه والحدوتة اللي انتوا عارفينها. طبعا الليستة اللي بيجيب لك فيها الفاجون او العربة او كابينة، يعني بسعرها زي ما انتوا شايفين، فيه ب30,000، قصدي فيه ب20,000 روبل. ده من موسكو سانت بيترسبورج. للناس بتروح ب3000 روبل وحاجات كده بالطيران. ده بالقطر من 990 روبل، قصدي لا ده من 8000 روبل، من 8000 روبل لحد 30,000. ده القطار السريع بياخدها في 4 ساعات، يعني عمره ما هيبقى في سرعة الطيارة. المهم انا كده ايه وريتكم الابليكيشن بيتعمل ازاي والمهم في الموضوع.